هاد الباره كامله موزاريلا. هذا مزيان في البيتزا، انا كنخدم به. قطعت واحد ال morceau، غنحكو في الحكاكه كامل، نحكو كامل في الحكاكه كما راكم تشوفوا. نحكو نرجع هنايا. بعد ما حكيتو كامل، غنجيب شي بانيو، غنحط هذاك الفروماج كامل في البانيو. غنجيب هنا واحدة خمارة ديال الحلوى، وواحدة باكية كاملة غنعملها هكذا. جربوهم شوفوا على حسابي، بنان بزاف. هنا انا درت 3 معالق المايزينا، ماشي عامرين بزاف، ماشي عامرين يعني bombés، لا عاديين، 3 معالق. شوفوا فحال المايزينا فحال الطحين، فحال ما عندهم حتى اختلاف. المهم اللي عندك عملية. انا عملت المايزينا حيت كانت هي اللي كاينه. غنجيب نعمل الملحة ونعمل لي بزار. اللي بغات نسمهم بالزعيتره بشي منسمات تعمل اللي بغات، انا عملت غير الابزار والملحه. هذا الفرماج ماشي مالح، ما تخافوش منه، ورخيص وعملي جدا، كيجي مع كل شيء، حتى في الماكلة كيجي زوين. هنا عندي 3 بياض ديال البيض، 3 بياض ديال البيض، البياض وصافي. هنا غنجمع كل شيء بيدي هكذا حتى يتخلط كامل، يتجانس مزيان. شوفوا انا كنضغط باش يتعجن هذاك الفرماج، باش يتعجن مزيان في اليدين ديالي. دابا غنعملو كريات كريات كريات، كل كريه فيها 20 سنتيمتر، حيت ملي غنجيو نقلوهم باقي غيتنفخوا من هذيك الخماره. ما تعملوهمش كبارين، عملوهم اللي عندها ميزان ميزان، اللي ما عندهاش ميزان عينها ميزانها. انا مولفه كنعملهم عيني ميزاني، يعني كنعمل. دابا تشوفوا صدقوني بنات روعه. ديريهم في شلاضه، ديريهم للدراري، ديريهم زوقي بيهم اللحم بالبرقوق من الفوقي. هذه la chapelure طبعا غنرمدوهم في chapelure، هو الخبز المطحون. هكذا شوفوا.